لا لا لا. انا ما نهضرش هكذا، اسمعني روح نقول لك. لا لا بالشهود، انا الناس كاع تشهد عليك. هذا ما كان. روح منا، روح منا ولد العم، روح منا، روح منا، روح منا ولد العم، روح. قلتوا لي روح جيب الحديد. جبت لنا. جبت الحديد. حمدون خرجناه بالبيجاما مسكين. جبناه بالبيجاما، حمدون خرجناه من الدار. جبناه. قلتوا لي روح جيب l'assainissement، جبناها PVC. واش بقى؟ Normalement donc ما راه باقي les étriers يجيب غدوه يكرسو الرديم، وحنا الرديم غدوه. محمد راه حاضر معايا غدوه الصباح. وقتاش les étriers؟ Les étriers غدوه. علاه ماشي اليوم؟ تجيبهم لي في الليل. لا لا نخدموهم، عطانا. لا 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 لا، ال cadre حنا نخدموهم. ايوا. لا لا جبتها، جبت deux fois، جبت. اسمع، جبت يا اخي، قلت لي deux 4 4 4، انا جبت زوج تاع 80. تاع 80. اي 160، 4 في 4. ايه دوك حنا اللي نخدموهم. جبت الكبيرة. براسك تبغوا تخدموهم انتم ال ferrailleurs، تبغوا تخدموهم، تبغوا غدوه الصباح راهم كاين الوطا كاين الخير، نمشيو انا نعيط لكم المحمد يسجل. لا تؤجل عمل، لا تؤجل عمل اليوم الى الغد اذا كان يحبوا يخدموهم. والله لازم نخدموهم اليوم، والله والله والله. لا سرح الحالة. انا واجد نسرحوا بعد نديباريو. هايك photo سرحوا فيها وصافي. هاي يا خو، هاي يا خو، شكون وراه l'équipe تاعك؟ هاي هام les ferrailleurs. هاي يا جماعة، هاي يا جماعة، يا اخي غدوه، اسمع يا اخي غدوه week-end ما تخدموش. ماشي مشكل كاع. ها يا خويا العزيز، اليوم نسهروا عليها ساعة ونص ولا ساعتين. ساعتين اصاحبي، واش نجيبو قهوة؟ جيب له قهوة يا ولد. ماشي مشكل، جيب له قهوة، جيب له الكعك. هي كاين 300 قهوة. لا والو خويا، كاين 300 دخان. لا ما تكميوش، ما تكميوش. ها مليحة مليحة مليحة. زيد واش خصك تاني؟ C'est bon. هاي هاتك على ربي يا خويا، هاي وال douze هذاك واش نديروا له ال douze هذاك؟ 4 متر 4 متر. هارب. ها وانت واش خصك؟ هي بسم الله. واش خصك؟ دعاوي الخير، روح ان شاء الله وين طلع محلولة في وجهك ان شاء الله. الله. وانت واش خصك؟ ما خصك والو. وانت واش خصك؟ هاي اتكل على ربي، اتكل على ربي يا ولد.